السلام عليكم، نتمنى تكونوا على أحسن ما يرام. الدرس ديال اليوم حول قانون أوم. دونك لوا دوم. قانون أوم. دونك اش كيقول لنا هاد لا لوا دوم؟ كيقول لنا إلا عندنا واحد لا ريزيستونس إر. دونك إلا عندنا واحد لا ريزيستونس إر وكيدوز فيها واحد الكورون إي، دونك لا طونسيون أو بورن ديال هاد لا ريزيستونس هادي، لا طونسيون أو بورن اللي شحال فيها من فولت U. Donc U est égal à R fois I. Donc R est égal à R fois I. Donc U est égal à R fois I. Donc إلا عندنا واحد لا بواط نوار، يعني فيه بزاف ديال لي ريزيستونس. دونك معرفناش حنا اش كاين هنا، كاين المهم الخلاصة كاين بزاف ديال ريزيستونس. دونك كاين بزاف ديال لي ريزيستونس في الداخل هنايا، وكيدخل ليها واحد الكورون كيترافيرس، يعني هاد الكورون يخترق هاد المجموعة ديال المقاومات اللي كاينين في الداخل هنايا. دونك باغ اكزومبل ان سيغتان اي، وهنا قلنا كاين واحد لا ريزيستونس ايكيفالونت، واحد لا ريزيستونس ايكيفالونت ديال هاد المقاومات اللي كاينين في الداخل هنايا. دونك لا طونسيون U est égal à R équivalent مضروبة في I. مثلا إلا عندنا جوج ديال المقاومات مركبة، دونك جوج ديال المقاومات مركبة على التوالي. واحد اثنان، وكيخترقها واحد الكورون إي. دونك الكورون اللي كيدخل لهاد لا ريزيستونس كيخرج من هنا، كيدخل في هادي، كيخرج من هنا. دونك سي لو ميم كورون، نفس الكورون اللي كيدوز هنايا. دونك نفس الكورون اللي كاين هنا هو اللي عندنا هنايا. دونك إلا بغينا نحسبو لا طونسيون باغ اكزومبل هنايا، يعني من هاد لو بوان هذا، يعني شحال عندي من فولت من هنا حتى لهنا، يعني شحال الفولت اللي عندي اي واحد مثلا. دونك اي واحد، دونك هاد اي واحد مطبق لماذا؟ دونك مطبق على اغ واحد. دونك اغ واحد مضروبة، وهاد اغ واحد شنو هو الكورون اللي كيدوز فيها؟ هو الكورون اي. دونك مضروبة في اي. نفس الشيء بالنسبة لهاد المقاومة هادي، بنفس الطريقة بغينا لا طونسيون اللي كاينة من هنا حتى لهنايا. دونك اي اثنان. دونك اي اثنان يساوي دونك لا طونسيون ديال لا ريزيستونس اغ اثنان. دونك لا ريزيستونس ديال اغ اثنان مضروبة في الكورون اللي كيدوز في هاد اغ اثنان هو اي. إلا بغينا الكورون ولا لا طونسيون اللي كيكون مطبق على لي دو، يعني اللي كيكون اللي عندنا من هنا. دونك إلا بغينا من هنا حتى لهنايا، من هاد لو بوان حتى لهذا، دونك من هنا حتى لهنا،
دونك U. دونك غنسميوه U. دونك هاد U هاد U مطبق على U مطبق على R1 و R2. دونك خاصنا نحسبو دونك U يساوي المقاومة المكافئة ديال R1 و R2 اللي هما مركبتين على التوالي، والمقاومة المكافئة ديال جوج ديال المقاومات مركبة على التوالي شنو هو المجموع ديالهم. دونك R1 زائد R2. شنو هو الكورون اللي كيدوز في هاد المقاومات، يعني اللي كيدخل لهاد لابواط نوار، دونك هي I. دونك مضروبة في I. دونك إلا عندنا مثلا 3 ديال المقاومات مركبة بهذا الشكل، مثلا إلا عندنا مقاومات مركبة بهذه الطريقة، دونك عندنا R1 R2 R3. دونك اش كنلاحظو بعدا، كنلاحظو بأن R2 و R3 مركبتين على التوازي. علاش؟ لأنهم لاصقين من هذا الروس ديالهم، ياك؟ دونك هذا الروس هذا لاصق مع هذا وهذا لاصق مع هذا، مكايناش شي مقاومة بيناتهم، دونك مركبتين على التوازي. وهاد الجوج هادو مركبتين على التوالي مع R1. دونك إلا بغينا نحسبو المقاومة ولا لا طونسيون ولا نشوفو هو الكورون، دونك اش عندي هنا؟ عندي لو كورون I1 مثلا. الكورون I1 كيدخل المقاومة R1، اللي كيدخل كيتفرق على جوج، دونك كيتفرق واحد شوية كيمشي مع هنا I2، واحد شوية كيدوز مع R3 غنسميوه I3. دونك هاد الشوية اللي كيدوز من هنا وهاد الشوية اللي كيدوز من هنا كيتلاقاو هنا وكيعطينا عاوتاني I1. دونك اش عندي هنا؟ دونك عندي I1 يساوي I2 زائد I3 زائد I3. دونك إلا بغينا نحسبو لي طونسيون، دونك إلا بغينا نحسبو الفولت في كل بلاصة، مثلا إلا بغينا لا طونسيون من هنا حتى لهنا، دونك غنشوفو لا طونسيون اللي كاينة هنا. دابا بغينا هاد لا طونسيون هادي U، دونك I1 غنسميه I1. دونك I1 يساوي R1. دونك لا طونسيون I1 مطبقة على R1 مضروبة في I1 مضروبة في I1. إلا بغيت لا طونسيون هنايا من هاد لو بوان هنا حتى لهاد لو بوان هنايا، دونك هاد لو بوان بالضبط هنايا من هنا حتى لهنا، دونك هو U1 ولا U2. دونك U2 يساوي دونك U2 مطبق على R2 مطبق على R2. دونك لا طونسيون au bord de R3 R2. دونك R2 اشنا هو الكورون اللي كيدوز في R2 هو I2، دونك مضروبة I2. إلا بغينا لا طونسيون فهاد لو بوان من هنا حتى لهنايا،
دونك U تلاتة، دونك U تلاتة، دونك U تلاتة تساوي R تلاتة، R تلاتة مضروبة في I تلاتة، يعني الكورون اللي كيخترق هاد R تلاتة، دونك اللي هو I تلاتة. دونك إلا بغينا باغ إكزومبل لا طونسيون اللي كاينة من هنا حتى لهنايا، دونك اللي مطبقة بين هاد لو بوان هذا، دونك غنسميه U بريم باغ إكزومبل. دونك إلا بغينا U بريم اش غادي نديرو؟ دونك U بريم يساوي، دونك من هاد لو بوان حتى لهاد لو بوان اش عندنا فيه جوج ديال لي ريزيستونس، كاينة لا ريزيستونس R2 وكاينة لا ريزيستونس R3، كتساوي لا ريزيستونس R2 R3 اللي هما مركبتين على التوازي. دونك اشنا هو، دونك إلا عندنا جوج ديال المقاومات مركبتين على التوازي، كيفاش كنحسبو المقاومة المكافئة ديالها؟ دونك R2 R3، دونك المقاومة المكافئة ديالها واحد على R1 ولا R بريم، دونك المقاومة المكافئة ديال R2 و R3 غنسميها R بريم، دونك يعني بحال هاد الطريقة هادي، دونك المقاومة المكافئة دونك R بريم، دونك واحد على R بريم يساوي واحد على R2 زائد واحد على R3، غنديرو المقام الموحد هو R2 مضروبة في R3، دونك R3 زائد R2 ومنه R بريم يساوي R2 مضروبة في R3 على R2 زائد R3. إذا اش عندي هنايا؟ دونك U بريم، دونك من هنا حتى لهنا كيعطينا R2 مضروبة في R3 على R2 زائد R3، وشنا هو مضروبة مضروبة في الكورون اللي كيدوز فيهم في جوج بجوجهم. شنا هو الكورون اللي كيدوز فيهم؟ هو I2 زائد I3 اللي هو I1، دونك مضروبة في I2 زائد I3 ولا I بريم يساوي R2 مضروبة في R3 على R2 زائد R3 مضروبة في I1. دونك بطبيعة الحال عندنا هاد لي طونسيون كلهم كيتساويو، دونك لا طونسيون I3 يساوي لا طونسيون I بريم يساوي لا طونسيون U2، دونك هاد العلاقات هادو كلهم متساوية، دونك هذا كيساوي هذا وهذا كيساوي هذا، دونك راه نفس العلاقات كيعطيونا نفس لا طونسيون. دونك إلا عندنا جوج ديال المقاومات مركبة على التوازي، دونك عندهم نفس لا طونسيون، سواء كتبت هاد الطريقة هادي ولا كتبت هادي ولا كتبت هادي، يعني على حسب المعطيات اشنا هو المعطيات اللي عندي. مثلا إذا ما عندناش هاد، ما عندناش I2 وما عندناش I3، دونك كنستعملو هاد العلاقة هادي اللي فيها I1، دونك إلا كان في المعطيات I1 معطي في القيمة ديالو شحال فيه، دونك ممكن نستعملو باش نخرجو هاد لا طونسيون اللي كاينة هنايا. دابا إلا بغينا
إلا بغينا لا طونسيون من هاد لو بوان هنا، من هنا حتى لهنايا. دونك لا طونسيون من هنا حتى لهنا. دونك غنسميه مثلا U. دونك لا طونسيون U. دونك لا طونسيون U اش كتساوي؟ كتساوي المقاومة المكافئة من هاد لو بوان هذا حتى لهذا، يعني المقاومة المكافئة ديال هاد ثلاثة هاد المقاومات كلهم. شنو هو المقاومة المكافئة ديال هاد ثلاثة؟ هي المقاومة المكافئة ديال إغ 2 إغ 3 اللي هي هادي، اللي هي هادي. المقاومة المكافئة هي هادي، زائد إغ واحد. دونك زائد إغ واحد. دونك إي يساوي إغ واحد زائد إغ 2 مضروبة في إغ 3 على إغ 2 زائد إغ 3 مضروبة شدة التيار اللي كيخترق هاد ثلاثة ديال المقاومات. شنو هو الكورون اللي كيخترقها؟ هو إي واحد. دونك عندنا إي واحد داخلة هنا وخارجة في هاد النقطة هادي. دونك إي داخل هنا وخارج هنا. دونك سي لو ميم إي اللي كاين في هاد لو بوان هذا، سي لو ميم اللي كاين هنايا، سي لو ميم إي. كورون داخل. إلا كانت شي ريزيستونس أخرى ثلاثة الرابعة هنايا ولا شي حاجة راه ماشي ميمكنش نطبقو هاد العلاقة. دونك مضروبة في إي، مضروبة في إي واحد. هادشي اللي كاين. دونك كنشكركم على الانتباه ديالكم. دونك في الفيديو المقبل غادي نديرو تمارين على هاد القانون، قانون أوم.